واخيرا الفيديو المنتظر اللي اتطلب مني اكتر من مرة، عشان كده حبيت ابتدي بيه السنة الجديدة 2022، وهو واحد من افضل الحسابات البنكية في مصر في اخر 5 سنين بسهولة فتحه والامكانيات الكتيرة جدا اللي بيتميز بيها. تابعونا بعد الانترو. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. معاكم أحمد خضر، والحساب اللي هتكلم عنه النهاردة هو حساب التوفير من بنك إمارات دبي الوطني. وشروط فتح الحساب ده سهلة جدا وتقريبا زي أي بنك. لو أنت موظف عادي فأنت مطلوب منك بطاقة رقم قومي طبعا سارية، فاتورة مرافق يعني كهرباء أو مية أو غاز في آخر 3 شهور، خطاب مرتب أو مفردات مرتب أو إثبات دخل في آخر 3 شهور، ولازم طبعا تعمل حد أدنى للإيداع عشان تفتح حساب 5000 جنيه مصري، وهم على فكرة هيفضلوا تحت تصرفك، لكن هو ده بس كبداية عشان تفتح حسابك وتقدر بعد كده تسحبهم. اما لو انت من الاعمال الخاصة او الشركة او كده، كل الكلام اللي فات ما عدا ان انت هتغير بس بدل مفردات المرتب هتخليه سجل تجاري او بطاقة ضريبية. بالنسبة لو انت راجل اكبر من 60 سنة وعايز تفتح حساب، يكفيك بس بيان المعاش مع الايصال المرافق، بطاقة الرقم القومي، وال 5000 جنيه الايداع. اما لو انت مش مصري، يعني مثلا اي جنسية عربية او انت اجنبي خالص، فانت يكفيك ان انت يبقى معاك جواز سفر، ايصال مرافق، واقامة او تصريح عمل، وحد ادنى برضو لفتح الحساب 5000 جنيه مصري. وطريقة فتح حساب التوفير سهلة جدا، وكمان تقدر تفتحها اونلاين. هتلاقوا في وصف الفيديو هتلاقوا رابط للموقع الرسمي، تقدروا على طول تسجلوا بياناتكم وتفتحوا حساب التوفير بتاعكم بمنتهى السهولة. بالنسبة لمصاريف حساب التوفير ده، فهي مصاريف فتح حساب هي 50 جنيه مصري او ما يعادلها 5 دولار امريكي، ده بالنسبة للعملاء الجدد، و100 جنيه مصري او 6 دولار امريكي لو انت عميل اصلا في البنك. مصاريف كشف الحساب على مصاريف الدورية كل 3 شهور تبقى حوالي كلها 55 جنيه زي اي بنك. وطبعا سعر البطاقة الخصم المباشر اللي بتطلع مع الحساب بيختلف سعرها من فترة لفترة. طبعا هو المبلغ مش هيبقى كبير، هيبقى بسيط، بس مجرد مبلغ رمزي في البداية. بالنسبة لمميزات الحساب ده فهي كتير جدا. فروع إمارات دبي الوطني منتشرة في كل جمهورية مصر العربية، وهتلاقوا في وصف الفيديو مقالة فيها كل فروع بنك إمارات دبي الوطني في جمهورية مصر العربية. طبعا مفيش زحمة زي أي بنوك حكومية أو أي بنوك خاصة تانية، لا هو على طول أو أغلب الفروع دايما بتبقى يعني هادية كده. تقدر تحصل على بطاقة خصم مباشر مميزة جدا وهنتكلم عنها بالتفصيل في الفيديو ده. تقدر طبعا تربط حسابك في بنك إمارات دبي الوطني ببنك بايونير، لأن الحساب ده بيديك حساب أو رقم دولي من نوع ايبان. واتكلمنا برضو قبل كده على طريقة إنشاء حساب في بنك بايونير، هتلاقوها في حرف الاي فوق. في أمان عالي جدا في البطاقة، وهي بتتميز بخاصية ال 3D Secured، ودي أقوى أو أأمن بطاقة ممكن تتعامل معاها، وصعبة جدا في الاختراق. توصلك رسالة OTP على كل عملية شراء هتقوم بيها. تقدر كمان تفتح حساب دولاري بجانب حساب الجنيه المصري، ده شيء مميز جدا للناس اللي تحب تتعامل اونلاين بحساب دولار او بتوصل لها ارباح بالدولار. وميزه برضو الحساب ده ان انت كل ما تزود الايداع او تزود المبلغ اللي عندك في الحساب بتزيد الفايده اللي بتنزل لك في حسابك، وهنتكلم برضو بالتفصيل في الفيديو ده عن الموضوع ده. طبعا تقدر كمان تفتح حساب يا اما بالجنيه يا اما بعمله اجنبيه يا اما بالاتنين مع بعض. بس للامانه هو طبعا الكلام اللي انا بقوله لكم ده من الموقع الرسمي، بس الامانه اما سالت هم قالوا لي ان انت لازم تفتح حساب بالجنيه المصري وبعد كده تفتح حساب بالدولار كحساب فرعي. طبعا مش هيتم احتساب اي عائد ليك لو انت رقم او الفلوس اللي في حسابك اقل من 5000 جنيه مصري. طبعا بالنسبه لحساب التوفير والعوائد بتاعته، هتلاقوا اسفل الفيديو مقاله كامله بتتكلم عن حساب التوفير ده، وهتلاقوا فيها الشرايح اللي هو مثلا من اقل من 5000 جنيه فانت ما بينزلكش اي عائد، من 5000 جنيه ل 50000 4%، وهكذا بتطلع. طبعا ده لو انت بتاخد الفايده ربع سنويه، اما لو بتاخد الفايده شهريه فهتختلف من 5 ل 50000 هتبقى 3.5، وهكذا. تقدروا تدخلوا تبصوا عليها تفصيل في اسفل الفيديو، مش عايز اطول عليكم. بالنسبه لعيوب الحساب ده، فهي طبعا العيوب بالنسبه لاغلب الناس ان الحد الادنى بتاع الايداع عالي شويه اللي هو 5000
جنيه، لكن نقدر نعوضه ان انت على طول تقدر تصرفهم بعدها. يعني هو بس مجرد كبدايه، ومش هيحصل لك اي مشكلات بعد كده. وعلى فكره مفيش اي غرامه لو انت المبلغ في حسابك بعد كده قل عن 5000 جنيه. الفكره ان انت مش هينزل لك اي عائد. بالنسبه لبطاقه الخصم المباشر فهي بطاقه مميزه جدا من بنك امارات دبي الوطني، وهي بتتمتع ان هي صلاحيتها 3 سنين، وبرده بتوصل لك رساله OTP على اي عمليه شراء انت بتقوم بيها. تقدر تحصل على 4 بطاقات فرعيه مع البطاقه الرئيسيه. تقدر بعد كده كمان تطلب كريدت كارد بضمان طبعا اثبات الدخل بتاعك. والبطاقه دي كمان بتتميز بتقنيه الدفع بدون تلامس اللي هو عن بعد. طبعا مش تقدر ما تحطش رقم سري لو المبلغ اقل من 600 جنيه، اما لو اعلى من 600 جنيه طبعا بتحط الرقم السري بتاع البطاقه. طبعا في مميزات كتير جدا في البطاقه دي، مش عايز اوجع دماغكم بيها. تقدروا تدخلوا برضو على رابط المقاله المفصله في اسفل الفيديو، فيها كل التفاصيل. طبعا دلوقتي كلكم هتسألوني هي ايه حدود السحب وحدود الشراء بتاعة البطاقة دي. بالنسبة للحد الأقصى اليومي للبطاقة هو 20,000 جنيه للسحب نقدي، وربع مليون جنيه بالنسبة للمشتريات، وده رقم ممتاز جدا. طبعا 20,000 جنيه للسحب النقدي ده انت تقدر تغيره بعد كده لو عايز تقلله. ممكن تقلله لو انت خايف بطاقتك تضيع. بالنسبة للحد الدولي للسحب النقدي الشهري هو 4000 دولار او ما يعادله طبعا من عملات اخرى. بيتم تحديد الحد النقدي شهريا وفقا لسياسه البنك المركزي من فتره لفتره. طبعا الحساب ده فيه مميزات كتير جدا جدا جدا، وانا شايفه من افضل الحسابات البنكيه في مصر في اخر 5 سنين. وتقدر تربطه بادسنس، تقدر تربطه ببايونير، تقدر تربطه بوايز، تقدر تعمل بيه كل حاجه. لو في اي حد عنده اي سؤال في الفيديو ده يتفضل يكتبه في الكومنتات. انا حبيت اجمع كل التفاصيل في الفيديو ده، وعارف انه اتطلب مني اكتر من مره وتاخرت في تنزيله عشان اجيب لكم المعلومه بالتفصيل. شكرا جدا يا جماعه على حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.